اهلا وسهلا بكم. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم مع فيديو جديد غنقدموا فيه ان شاء الله اليوم فطور للمرأة الحامل في الاشهر الاخيره ديالها، كيفاش يكون فطور صحي ومتوازن باش تبدا به اليوم ديالها بالنشاط وحيويه وكلها الطاقه. اول حاجه كنبداو بها هنا هو شرب كأس من الماء. ضروري يكون مع الصباح. اول حاجه هي نشربوا الماء كما شفنا من قبل، يكون واحد الكأس يعني مملوء، يكون كبير، ونشربوه على كل مره نشربوا شويه شويه كما كتلاحظوا معايا هنايا. ثاني حاجه غنقوم بها هنايا، فغنوجد هنا شويه ديال التمر مع على حساب الموجود. هنايا شويه ديال التمر، درت فيه شويه ديال الفواكه الجافه، هنايا اللوز وشويه ديال الكركاع. كما كتلاحظوا نقدموه بهذه الطريقه هذه، تكون يعني طريقه تزيين وصحي ومزين في نفس الوقت، المتعه وصحي وممتع في نفس الوقت كما كنعرفوا. كما كتلاحظوا معايا هنايا، فانا كنوجد بهذه الطريقه هذه، كنحيد ليه النواه ديالو وكنقوم بوضع الفواكه الجافه هنايا وسط ديالو. من المنافع ديال التمر خصوصا في الشهور الاخيره ديال الحمل، كنعرفوا ان المنافع ديالو كثيره بزاف، والشكل النهائي اللي حصلنا عليه هو هذا كما كتلاحظوا. غادي نصايبوا هنا واحد العصير صحي. هنا عندنا الخوخ، زعما جوج ديال الخوخات كما كتلاحظوا هنايا. غنقوموا بالتقطيع ديالهم ونحيدوا لهم القشر والنواه ديالهم، وغادي نطحنوهم فقط مع الماء، يعني كيكون عصير رائع منعش وصحي. غنضيفوا ليه تقريبا واحد الملعقه كبيره ديال السكر، وهنايا كوب من الماء كما قلنا من قبل. ما يحتاج انا نديروا ليه لا حليب ولا ليمون، فقط بالماء كيعطينا عصير رائع ومنعش وصحي وزوين بزاف، وكيصلح مع هذا الصباح هذا، منعش بزاف بزاف بزاف، وكيعطينا واحد الطاقه رائعه طيله اليوم. طحنا العصير فهو كيجينا على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا، فهو كثيف ومنعش، يعني فقط بكأس من الماء كيعطينا عصير رائع ومنعش ورائع زوين بزاف بزاف. حاجه غنقوموا بها هنايا غنوجدوها هي الحسوه ديال الشوفان. كما كتلاحظوا هنايا عندنا هنا الشوفان، غادي نوضعوا هنايا واحد الملعقتين حتى 3 ملاعق ديال الشوفان كما كتلاحظوا هنا. كما كنعرفوا الفوائد الصحيه ديال الشوفان العديده ولا تحصى، كنعرفوا انه يعني صحي بزاف بزاف للكبار والصغار. فغادي نقوموا هنايا بوضع 3 ملاعق هنايا ديال الشوفان، نزيدوا عليه هنا واحد الملعقه ديال السنيده كما كتلاحظوا معايا هنا، وغادي نقوموا بوضع واحد الملعقه كبيره ديال حليب نيدو، حليب غبره اولا الحليب العادي السائل اللي عنده متوفر. هنايا وضعت هنا ملعقه كبيره ديال نيدو وكأس من الماء. فقط غادي نمزجوا العناصر كلها وغادي نوضعوها فوق النار لمده ديال 5 حتى 10 ديال الدقائق، حيت الشوفان دغيا كيطيب لينا كما كنعرفوا جميع، ما كياخذش الوقت بزاف. صافي وغادي تكون الحسوه ديالنا واجده. ضفت عليهم شويه ديال النافع وحبه حلاوه كما كنعرفوا المنافع ديالهم. ضفتهم هنايا على الخليط وحركت مزيان باش تعطيني ديك النكهه والنسمه ديالهم. صافي هنا في الاخير الحسوه ديالنا كما كنلاحظوا ديال الشوفان كتجي على هذا الشكل هذا. زينا هنايا بشويه ديال المكسرات، شويه الفواكه الجافه، لوز، كركاع كما كتلاحظوا معايا هنايا. صافي كتكون هذه هي الوصفه ديالنا. كتلاحظوا معايا هنايا في الفطور هنايا كمل ليا هنايا التميرات، زدنا هنا واحد البنانه، هنا العصير، هنايا الحسوه ديال الشوفان اللي كتجي رائعه ولذيذه بزاف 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 وغنيه. ويعني كنعرفوا المنافع ديال الشوفان الكبير والصغير، يعني فهو فطور متوازن وصحي ورائع، وكيعطي المرأة واحد الطاقه كيخليها نهار كامل بصحه جيده كما كنعرفوا جميع. كنتمنى ان الوصفه ديالي يمتنى الاعجاب ديالكم والفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شكرا على التتبع.